مساء الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. جيتكم اليوم فيديو جديد مع تحضيرات رمضان. خرجت اليوم نشري شوية ماعن، تابعوا معي الفيديو ان شاء الله يعجبكم. bon انا عجبتني مقلة شريتها، هذه اللي راكم تشوفوا فيها ثقيلة وتيفال. وشريت شوية مواعن، لكم بعد نوري لكم وش شريت. شوفوا لي هادو تاع ال madeleine، كاين الحجم الكبير هذا وكاين الحجم الصغير هذا. انا عندي من الحجم الصغير وريته لكم في الفيديو اللي فات. بالنسبة للاسعار انا بالنسبة لي راهي غالية، كما نقولوا الزوالي ما يقدرش يشري. حاولت نصور لكم قدر المستطاع. شوفوا لي هادو انا عجبوني، نحاس، كاين ياسر les modèles. شوفوا لي هادو aussi mais انتي ودراهمك. شوفوا لي هادو aussi تاع الزريره عجبوني، تاع les épices. ولا هنا بعد ما وصلت للدار حبيت نوري لكم واش شريت. شريت شوية برك تاع ماعن، وشريت هذه الكربايه تاع الخبز، عجبتني، جاية كبيرة وتهز. هذه دارت 50,000. وسي شريت هذه المقله اللي شفتوها بكيله، هذه الحجم المتوسط، كاين ما اكبر منها وكاين ما اقل. عجبتني هذه انا، جاية كبيرة وغارقة وسي وثقيلة. وانتم قولوا لي واش شريتوا على رمضان، كاش تجهيزات. وشريت هذا ال série تاع كيسان تاع تاي، و aussi شريت هذو اللي راكم تشوفوا série تاع طو، جايين ربعة تحت بعضاهم وثقال، عجبوني. ما كاين هذه الصغيرة اقل واحدة جاية cute، وهذه اللي فوق منها جايين ثقال، هذو طو ملاح. قولوا لي est-ce que عجبوكم ولا. وهذه اكبر واحدة. انا شريت غير المستلزمات، شريت شوية حوايج، ما شريتش بزاف. كما تعرفوا العادات تاع رمضان لازم كل رمضان نشرو. وهذه سكينة تاع خبز حبيت نوريها لكم، و aussi تقدروا تستعملوها تقطعوا بها الكيك. ولا هنا حبيت ندير معاكم salade de fruits. شريت قيس قيس برك فواكه، شريت شوية banane و fraise وتفاح. قطعت الفواكه، قطعت ال banane وقطعت ال fraise والتفاح والتشينة، ودرت فيهم la yaourt، صبيتهم في الكيسان. دوك تشوفوا النتيجة النهائية. كما تكون عندنا فواكه ياسر نحب نديروهم salade de fruits خير من ناكلوهم كعب. هنا قصيت التفاح مكعبات صغار. وانتم احكوا لي وش شريتوا رمضان، وش وجدتوا. ما تنسوش تشتركوا في القناة وديروا لي j'aime. وخلوا لي رأيكم في ال commentaire. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما دوك تشوفوا النتيجة النهائية كيف جاتني. لهنا فرغتهم في الصحن، فرغت التفاح. راح نقص معاكم الفراز، قصيتها مكعبات صغار وسي. شوفوا لي طريقة التقطيع كيفاه. ما هي حاجة خفيفة للسهرية درتها. كما قلت لكم نشتي ناكلوها salade de fruits، فواكه خير من ناكلوها كعب. لهنا فرغت ال fraises. ولهنا قصيت الشينة، قصيتها مكعبات صغار سي حبيت نضيف لهم الشينة. انتم ما تحبوا تضيفوها تحبوا ما تضيفوهاش. ولا هنا كما راكم تشوفوا فرغت الشينة فوق الخضرة، ودرت زوج مغارف السكر، صبيت فوقهم الياغو. انتم تحبوا ديروا تاع فورت هذاك اليورت، انا درت ياغو وخلطته معاهم. وصبيتهم في الكيسان وجوني روعة. هنا السكر كما تحبوا ديروا ثلاثة، تحبوا ديروا زوج، نادرنا زوج عبا ما تجيناش حلويات. وتخلطوهم. قولوا لي est-ce que عجبكم الفيديو، وخلوا لي رايكم في التعليقات. عجبتكم الخرجة ورأيكم في وش شريت. وهنا فرغتهم في الكيسان. ومن فوق الزينة زينو كما تحبوا، تحبوا ديروا شوكولا وتحبوا ديروا aussi crème chantilly. انا درت كعبه جوز، درت كل واحدة فوقها جوزه، وانتم كما تحبوا اختياري. وفي الأخير شوفوا اللي كيف جاوني، وإن شاء الله يكونوا عجبكم وشهية طيبة.